يلا السلام عليكم متابعين، شلونكم شخباركم؟ وبعد لا حد يحتار او لا حد يدور موديلات او لا حد يدور قياسات او لا حد يدور خياط، كلهن يمي، القياسات يمي، الموديلات يمي. طبعا خياطتنا بالمناسبة اغلبية الموديلات خياطتنا، واسعارنا ما تسولف، وكل القياسات موجودة، كل القياسات موجودة. شوف الموديل، طبعا هذا جيلاتين، فشي كلش حلو. العبايات جملة ومفرد، عندنا جملة ومفرد، عندنا عبايات بناتيه، بشت بناتي، شو تريدون موجود. باعوا هاي العباية وصلتنا اليوم بناتيه، قياس الحير يعني لبس 12 سنة 13 سنة. باعوا هذا الموديل الثاني، واسعارنا تنافسية، اسعارنا كلش تنافسية. وما اوصيكم تابعوا الحساب مالتي وتابعوا قناتي على اليوتيوب، قناة امجد الخياط. واللي يحب عنواني بغداد النهروان سوق الاولى فرع العبي والمكياج محل امجد الخياط، هذا ابو البوستر. طبعا محلي ابو البوستر ما عندي غيره. تحية طيبة لكم، ربي يحفظكم ان شاء الله، واهلا وسهلا بكم.